وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون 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 ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه